السلام عليكم حبايب قلبي، ورجعت لكم بفيديو جديد. والحجية قاعدة تقص العجين. وهذا العجين العراقي، الخبز العراقي الأصلي. وهسه تشوفون خبزنا البلدي. خليكم ويانا حبايب قلبي. الآلام والأسباب للربح مفعلا إن شاء الله تعالى. ركعتين بأول يوم من شهر رمضان المبارك إذا تصليهن، في الحديث أنك راح تكون في حفظ الله عز وجل وراح يدفع عنك كل سوء. شهر رمضان المبارك إذا تصليهن، في الحديث أنك راح تكون في حفظ الله عز وجل وراح يدفع عنك كل سوء وبلاء سنة. وهسه حبايب قلبي بدت الحجية تخبز وياكم. الركعة الأولى تقرأ سورة الفاتحة. وهاي الخبزة الثانية، يا الله. تقرأ سورة الفاتحة وبعد ذلك سورة أخرى تحب، وفي الحديث أنه سنة. وهاي الخبزة الثالثة. يغتسل راح يدفع عنك آلام والأسباب الأمراض، راح تدفع عنك إن شاء الله تعالى كاملة. وقت الصلاة يا أحبائي أول يوم شهر رمضان المبارك في نهار اليوم، يعني في نهار أول يوم من شهر رمضان. كيفية الصلاة عبارة عن وينك؟ تعال تعال، بس وخري لي هذا الحجية، وخري لي القبق. حتى ماكو تربة. جوا ان شاء الله. شوفوا حبايب قلبي، وهذا خبزنا.